المراة كتزوج باش تعيش واحد الحياة زوينة مع راجلها، باش راجلها يكون السند ديالها، باش راجلها يكون في كتافها، باش راجلها تخرج هي وياه ولا يشريو غير ديال الزريعه وتضحك وتنشط. هذه هي المراة علاش كتزوج. راه المراة ما كتزوج حيت ما لقات ما تاكل عند دار بايا ولد الحرام. المراة بغات واحد الحضن ديال واحد الراجل، واحد الدفء، واحد الراجل اللي يكون المظل ديالها مع عائلته، اللي يحميها من اي واحد. هادشي اللي باغا المراة. المراة راه ما باغاش راجل شماته اللي يحش يعطيها القفه ويجيب لها بطاطا وخيزو اللي يخرجوا ان شاء الله ويتحشي في حناكه وتجلس مالك واكله شاربه. راه انت راس الحمار، راك ما جبتيش بهيمه، هذيك مراة. عرفتي شنو هي مراة؟ راه كرمها سيدي ربي، خصك تتعامل معاها. اش كنقول لك، امك امي بوحدها، رضاها بوحدو، ومرتي بوحدها. ما نخليش امي تظلم مرتي، وما نخليش مرتي تجرأ على امي. كل وحده نعطيها الحدود ديالها. امي كنبغيها حيت امي، ومرتي كنبغيها حيت مرتي. مرتك راه كدير معاها شي حوايج اللي ما تقدرش ديرهم حدا امك. نتحداك انك انت تمشي تعرى حدا امك. امك حداك توصل ل 11 عام ما باقاش امك تشوفك انت معريان كيفاش داير، ولكن مرتك تشوفك انت معريان، تشوفك وانت خانز، انت كبير قد البغل وباقي لابس slip 3 ايام ما كتبدلوش وكامل مشقلط. هادشي كامل كتشوفو مرتك وتغسلو حتى هي بيديداتها، وبزاف د الحوايج ديرهم معاك مرتك. اذا امك في واحد المرتبه، عطيها، مد ليها، قرب ليها، كلشي ديرو امك هذيك. ولكن مرتك حتى هي كتستاهل منك بزاف د الحوايج. ماشي باش تقول انا مرضي خصني نظلم مرتي. هذه راه ما كاينه لا في دين، ما كاينه حتى في ديانه.